السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا في البداية أحب أشكر الناس اللي اشتركت معايا في القناة، وأشكر الناس اللي اهتمت بالفيديو اللي فات واتفاعلت، وطبعا في تعليقات كتير اتكلمت في موضوع الفيديو. في نقطة مهمة يا جماعة عايز أوضحها، يا ريت الناس كلها تركز معايا في آخر الفيديو، لأن في معلومات مهمة هذكرها في آخر الفيديو، وأبدأ الشرح في الفيديو الخاص بالحلقة بتاعتنا المرة دي. إيه المشكلة اللي واجهتني المرة دي في السيارة؟ طبعا لما بنيجي كل واحد فيكم بيجي يدي مثلا للعربية غيار اول او تاني، ويجي يدوس دبرياش على الاخر او يدوس كلاتش، بيسمع صوت تعشيق تروس. صوت تعشيق التروس ده بيجي بسبب ايه؟ بيجي بسبب ان ضغط الزيت، اللي انا بتكلم طبعا في العربيات اللي هي الدبرياش بتاعها بيكون بزيت، يعني بيكون بزيت باك. طبعا انا بيجي يدوس، طبعا الدوسه ما بيجي هو بيدوس للاخر، لكن حركه فصل الاجزاء ما بتحصلش، فبيسمع صوت تعشيق التروس اللي انتوا بتسمعوه. لقيت ايه سبب المشكله؟ ان لقيت تسريب زيت في مصدر الدبرياج السفلي. طبعا بيبقى في نفس المشكله بتبقى في مصدر الدبرياج العلوي. طبعا مصدر الدبرياج السفلي او العلوي الاثنين يعني يعتبروا قريبين من بعض، بس اغلبيه المشاكل اللي بتحصل في السيارات بتحصل في مصدر الدبرياج السفلي. يعني قاعده عامه، مصدر الدبرياج العلوي قليل قوي لما بتلاقوا فيه مشاكل. طبعا هعمل لكم فيديو ليه ان شاء الله قريب، بس احنا بنتكلم في الوضع الحالي هنعمل ازاي نصين مصدر الدبرياج السفلي بدل ما اروح اشتري واحد جديد. طبعا انا هصينه، هنركب له طقم اصلاح. بس في نقطه، واحد هيقول لي ما هو في فيديوهات كتير بتركب طقم اصلاح، في فنيات في الفيديو اللي هقوله لكم ده اهو. صدقوني والله العظيم ما هتلاقوها في اي قناه. انا عاهدت ربنا من اول ما نشات القناه بتاعتي على الصدق معاكم. ان شاء الله هتشوفوا الفيديو، هنرجع مع بعض نكمل شرح باذن الله. نتابع الفيديو. اول حاجه بنعملها يا جماعه، بنحل صاموله 12 اللي موجوده على الماستر عشان نسمح للزيت انه ايه يطلع معانا حاجه بسيطه، عشان هنضغط على دواسه الدبرياج دلوقتي. وبعد كده بنحل المروحه عشان نوسع لنفسنا. وبعد كده بنجيب ماسورة زي ما انتم شايفين، وبعد كده بنحل صامولة 12 بعد ما خلصنا وضغطنا الدبرياج بس. تمام كده. وبنجيب لومة 19 وبنبدأ نحل الصامولة اللي تحت. ونحل برضو الصامولة اللي فوق. ملحوظة يا جماعة، يا ريت أي مسمار نحله نيجي نركبه تاني نحط عليه شحم أو نحط WD-40، عشان بعد كده لما نيجي نحل أو نركب يبقى في سهولة في الحل والتركيب. الصامولة اللي تحت يا جماعة، الملاحظ بتاعت اللي قلتها لكم، ساعات بتيجي تحل بتلف معاك، فبتجيب مفتاح 19 تاني، بتمسك من ناحية وبتحل من الناحية التانية. أول ما المسمار بيحل معاك بتحله بإيدك عادي بقى، وبتحل اللي تحت، وبتضغط على الماستر بإيديك، بتضغط على الزغاد من ناحية الدبرياج بيطلع معاك بكل سهولة. بالظبط كده زي ما انت شايف. زي ما انتوا شايفين الماستر ضارب زيت اهو. بنجيب بين ستيال وبنطلع التيلة الموجودة زي ما انتم شايفين. على فكرة يا جماعة في فيديوهات التيلة دي ما بتبقاش موجودة وبيشتغل على كده، وده غلط. التيلة دي اهم حاجة، هي اللي بتحتجز طاقم الاصلاح جوه. طبعا بنطلع السوستة الموجودة، لو ما نزلتش معاك بتطلعها بالبنسة بالراحة عادي، مفيش مشكلة.
وبعد كده بنجيب بنزين، بس قبل ما بننضف بالبنزين بنغسل الماستر كويس قوي بالميه، لان الميه هي اللي بتشيل كل الوساخه الموجوده من الزيت ده، لان الزيت ده هي الميه اللي بتقدر تنضفه. وبعد كده بننضف بالبنزين زي ما انتم شايفين. وده منظر الماستر بعد التنظيف بالبنزين. طبعا لسه هنبدأ عليه الشغل بتاعنا. بنجيب صنفرة بقى 600، صنفرة 600 وصنفرة 1200. طبعا بجيب بنطة معينة وبلف عليها صنفرة من نوع. طبعا انا لفيت عليها صنفرة خشنة، او ممكن انت تلف مثلا ورقة معينة او اي حاجة، المهم وبتلزقها بلزق كويس جدا عشان ما تلفش معاك على الفاضي. وبتلف عليها الصنفرة اللي هي 600 او الصنفرة 1200، بس طبعا احنا بنبدأ بال600 الاول. ملحوظة يا جماعة، أنا عاوز حجم الصنفرة بعد ما تلفه يكون يدوبك يدخل ويطلع من المسطر السفلي، ما يبقاش داخل حابك وطالع حابك، لا يبقى يكون يدوب كده ملمس الجدران بس، اللي هي عشان يشيل كل الأوساخ أو أي رواسب أو أي مشاكل على أجناب المسطر وبينضف. وأبدأ أجيب البنطة وألفها على اللي هي إيه الصنفرة الكبيرة، وبعد كده ألف الصنفرة التانية زي ما انتوا شايفين كده. بصوا يا جماعة، أنا هخليها يا دوب إيه، مش عشان ما تاكلش من جدارها، بس يا دوبك تعمل عملية تنظيف بس. وبتركب البنطة وبنبدأ شغلنا. طبعا لازم تحط مية جوه الماستر، تحط مية عشان الصنفرة تشتغل معاك كويس. بالظبط كده. طبعا انت بتستمر طبعا بالتنظيف لغاية ما بتنظف. ده شكل الماستر بعد التنظيف بصنفرة 600. هنبدأ بعد كده صنفرة 1200، نفس اللي احنا عملناه. بنجيب البنطة وبنلف عليها برضو الصنفرة، وبتربطها يا جماعة، أهم حاجة تربطها بلزق. يعني أنا ما توضحتش معاكم في الفيديو، بس بتربط بلزق كويس قوي من جوه قبل ما بتلف الصنفرة الأولى، وبتحبكها كويس عشان ما تلفش بس منك مع البنطة وانت بتلف. وبعد ما هنخرز طبعا بالصنفرة، احنا هنحط مية زي ما انتم شايفين، عشان برضو زي ما انا قلت لكم الصنفرة تشتغل معايا. هنبدأ بعد كده اللي انتوا شايفينه ده ايه بقى يا جماعة؟ انا جبت البنطة ولفيت عليها قطن ابيض، ودخلت جوه ماستر الدبرياج سبولش، ونضفت مرة واتنين وتلاتة. انا مش عايز اقول لكم النتيجة كان شكلها ايه. شايفين؟ نتيجة خرافية. ماستر رجع زيرو. طعم الاصلاح اللي قدامكم ده يا جماعة طعم اصلاح اصلي، بلاش اطقم الاصلاح اللي هي بتبقى ايه الكوري والصيني والحاجات دي، صدقوني ما بتكملش، ما بتبقاش كويسة. طعم الاصلاح الاصلي زي ما انتم شايفينه في ايدي كده. وبنبدأ نحط شحم زي ما انا قلت لكم، لان دي اهم حاجة. احط شحم على طقم الاصلاح، على اللي هي الكاوتشه السمراء الاولانيه. بتبدأ نركب السوسته، وبعد كده بركب طقم الاصلاح. بس بدهن، انا نسي يعني، ما تصوريش سامحوني، انا بدهن الماستر شحم الاول قبل ما بدهنه، حاجه بسيطه جدرانه بس كده. وبعد كده بدهن طقم الاصلاح من قدام، الكاوتشه من قدام شحم، وبدخلها زي ما انتم شايفين. وبجيب بنسة التيل وبركب التيله عشان تحبك على الماستر، على طقم الاصلاح. بالظبط كده. وبتأكد ان التيلة راكبة. انا بعمل كده عشان اتأكد التيلة مظبوطة في مكانها ولا لا. كده تمام، التيلة راكبة في مكانها. وببدأ بعد كده اركب الكاوتشة الجديدة الموجودة مع طقم الاصلاح في الزغاد بتاع الماستر.
طبعا هي بتبقى قوية شوية، بتحاول بقى تجيب مفك او حاجة وبتتك عليها بتخش معاك زي ما انتوا شايفين. وببدأ اركب طقم الاصلاح بتاعي عشان نبدأ بالتقفيل. وده الشكل النهائي كده يا جماعة، الشكل النهائي. خلاص هنبدأ نركب، نتابع مع بعض يلا في التركيب. طبعا انا بنضف مكان الماستر، لو في اتربة او اي حاجة بننضفها عشان يكون شغلنا على نضيف. اول حاجة بتركب الزغاد في الدبرياج، في عمود الدبرياج، وبتضغط عليه، تضغط عليه كويس، وبعد كده بتشبط المسمار اللي فوق، وبعد كده تشبط المسمار اللي تحت، وتبدأ بقى تحرق بمسامير. تربط بإيدك الأول، وبعد كده بتجيب المفتاح المخصص وبتبدأ تربط مفتاح 19، وبتربط تحرق كويس. أهم حاجة تحط شحم على المسامير أثناء التركيب عشان ما تزهقكش أو تقرفك بعد كده في التركيب، والفك تبقى معاك كويسة يعني. وبنشيل الماسورة من على الدبرياج بالراحة، واحدة واحدة، وبتهوي الدواسة معاك. وبنركب صامولة 12 اللي اتكلمت عنها الأول، اللي هي قدامكم طبعا، أنا نسي يعني ما كانتش معايا في الفيديو. وبهوي الصامولة اللي فوق الخاصة بأخذ الهواء، واسيبها لمدة 5 دقايق أو 10 دقايق لغاية خالص اما تطلع، تستناها تطلع زيت، يعني تبطل تطلع فقاقيع وتطلع زيت. وبعد كده بنربط كويس جدا. وبعد ما بنحرق بنحط مية مكان نزول الزيت، لأن مكان نزول الزيت ده بيسبب صدى، لأن الزيت ده بياكل المعدن. وبعد كده بنقفل المروحة بتاعتنا. رجعنا تاني يا جماعة. طبعا احنا شفنا طبعا الصيانة وشفنا توضيح الصيانة. طبعا اظن مفيش حد بيعمل اللي انا وريته لكم في الصيانة ده. بعد طبعا ما انت عملت بالصنفرة، وطبعا عملت السبوليش وكل ده، طبعا المكان الماستر الدبرياج بقى ناعم لدرجة فظيعة. فالماستر بالشكل ده هيبقى معاك ان شاء الله، هيدوم معاك لفترة طويلة. انا اقول لك اكتر من طقم الاصلاح ده هيقعد معاك سنين. باللي انت عملته ده يقعد معاك سنين باذن الله، ومفيش فيه مشاكل. طبعا ايه التركايه بقى في الموضوع حته ماستر الدبرياج اللي هي، او الخطا الفادح في الموضوع الفيديوهات على اليوتيوب، المصيبه اللي بتحصل في فيديوهات اليوتيوب، ان في ناس بتيجي بيقول لك هات ماستر الدبرياج، بعد ما بتخلص ماستر الدبرياج وبتنظف بيقول لك طبعا التنظيف مش زي اللي انا عامله، بس التنظيف المهم بعد ما بينظف بيقول لك ايه، تجيب زيت الباكم وتحطه جوه ماستر الدبرياج. يا جماعه زيت الباكم ده زيت سام، وزيت لو اتحط على اي معدن بيسبب صدى. زيت الباكم ده زيت وحش جدا. في الناس اللي فاهمه، لو في عربيه يعني في سيارات تلبسوا كده ما بين السيرفو بتاع العربيه وما بين الماستر، هتلاقوا الزيت ده لو بيسرب بياكل البوهيه وبيخلي العربيه بصديق فظيع. فهو سبب او التركه، سبب المشكله ايه؟ ان هو بيحط الزيت ده وجوده اصلا في الماستر هو بيخلي الماستر يصدي. فهنا مشكله الماستر لما بيصد وبيحصل فيه مشاكل وبترمي بسبب الزيت ده. ايه اللي بيخلي الماستر يصد من جوه؟ هو زيت الباكم. زيت الباكم هو سبب المصيبه دي. فايه الحل؟ التركيه بقى ان انا بجيب شحم حراري او شحم بالي، بحط الشحم جوه الماستر، بحط طبعا كميه مناسبه، ما بحطش كتير يا دوبك بس عشان اقدر ادخل طقم الاصلاح، وبحط على الكاوتشه بتاع طقم الاصلاح وبدخل الماستر زي ما انتم شفتوا في الفيديو. وبكده اضمن لكم والله هتقعد معاكم باذن الله سنين. طبعا النقطة التانية اللي انا نوهت لها في الفيديو، في اول الفيديو، ان انا هتكلم على مش يعني على حتة معينة في الفيديو السابق اللي هو موضوع الفلتر. بصوا يا جماعة، موضوع الفلتر ده والله العظيم انا مش عايز احلف كتير عشان الناس مش عارف مش هتصدق.
في ناس بتيجي تشتي، يعني تيجي تشتي او يجي يقول لك ما اعرفش هو ما جربش من غير ما بيجرب الفكره. انا مش عارف اوصل لكم ازاي ان انا صادق. يعني بصوا يا جماعه، انا والله العظيم واحد عزيز عليا عنده نيو اوبترا 2015 الشكل الجديد. هو طبعا كان قرفان يقول العربيه بتاكل بنزين، العربيه صوتها ما اعرفش ايه، العربيه في السحب مش قوي. طبعا هو البوابه عنده على كهرباء، ففيها ليك شويه، البوابات الكهرباء بيبقى فيها تلكؤ شويه في الايه، في الدفع يعني. فانا مسكت الفلتر بتاعه خدته وعملت فيه تجربه، وقلت له ركب الفلتر واطلع بالعربيه وتوكل على الله. اقسم بالله العظيم قال لي انا مش مصدق ان دي عربيتي. عربيه بقت بتعمل امريكاني، عربيه بقت فحر. بيقول لي العربيه في الطلعه انا مش مصدق، الدفعه والطلعه وسرعه العربيه وهدوء العربيه ونعومتها انا مش مصدق. العربيه كانت مخنوقه معايا. طبعا واحد يقول لي العربيه كانت مخنوقه معاه لان فلتر قديم. والله ما فلتر قديم، الفلتر جديد، لان الفتاين كتير. وانا عارف ان في ناس شاطره في الكلام، بتفتي شاطره في الكلام ما شاء الله. وعنده في ناس على اليوتيوب يا جماعه، والله العظيم في ناس بتشتغل في مجال اصلاح السيارات ما شاء الله، عنده مشتركين مش عايز اقول داخل في ملايين وكتير. واستاذ يضلك يبين لك الحق باطل. هيجي يقول لك اصل هو ايه جه يفتيك ويقول لك عشان ايه ده الفلتر إيه؟ والله الفلتر زيرو والعربيه برضه، فيقول لك ايه ما يمكن المشكله في الرشاشات، يمكن المشكله ما اعرفش في ترمبه البنزين. كل ده انا كاشف عليه عشان بس الفاتي، انا كاشف على كل حاجه يا جماعه. انا بفك الموتور حته حته، يعني انا فاهم، انا عارف ايه مشكله العربيه. طبعا انا بعد ما عملت الموضوع ده العربيه اختلفت معاها تماما. اقسم بالله لو جربتوا الفكره دي بس تركيت فكرتي ايه، ان انت تنظف الفلتر وتنظف علبة الفلتر كل اسبوعين. لاحظوا ان انا عندي فيه هنا فيديو في البوابة، يعني انا عامل فيديو لتنظيف البوابة افتر وبيفور، صح كده؟ بصوا للبوابة بتاعته شوفوا كمية الوساخة فيها، وبصوا الفيديوهات التانية اللي على اليوتيوب وشوفوا الوساخة في البوابات قد ايه. على فكرة انا البوابة دي بنضفها بعد 3 4 اشهر او 5 6 شهور، يعني مدة مش يعني نص سنة. شوفوا الوساخة عندي في البوابة قد ايه. طبعا في ناس تقول لا ده البوابة مش وسخة. شوفوا، طب ما انا مركب الفلتر الفلتر ده انا عامله معايا من اكتر من 5 سنين. طب ليه البوابه مش باين عليها الوساخه؟ ليه؟ لان بيهتم بنظافه الموضوع ده. بصوا يا جماعه من غير الفكره بتاعتي خالص، خلي الفلتر عادي وسيب الفلتر بهمال، والله العظيم هتلاقي البوابه مليانه تكلسات واوساخ مهوله. وهتخش الاوساخ دي على غرف الاحتراق من خلال المانيفو، وهتصنفر البساتم، لان دي بتبقى عباره عن ترابه ناعمه زي الصنفره بالظبط. فانا بقول لكم التركايه، ما اشوف طبعا المشكله مش موضوع التخريم. انا كل اللي انا عملته ان انا خليت العربيه تاخد نفسها، ما تبقاش مكتومه. يعني انا بقول لك اشبهها لكم، انا بمسك مناخيرك وبقفلها وبقول لك اجري. تقدر تجري ومناخيرك مقفوله؟ مش هتجري. لا انا بحاول اساعدك اني افتح مناخيرك شويه، بس لازم تكون الحاجات دي حاول تنظف، دي نظافه ليك وهتحس بالفرق. فان شاء الله جربوها الفكره دي، صدقوني والله العظيم هتغير لكم منظورك عن العربيه بتاعتك تماما. بس طبعا ما يبقاش مثلا العربيه مثلا البوجيهات بايظه، رشاشاته فيها مشاكل. لا طبعا انا بتكلم عن العربيه تكون سليمه. يا ريت طبعا لو الناس اللي هي ان انا نوهت للفيديوهات البوابه والحساس الشكمان والحاجات دي كلها هتتنضف عندي طبعا في الفيديوهات على القناه، هتفيدك بشكل فعال لو بتحب الحاجات دي يعني، لو بتحب تصين. وان شاء الله في فيديوهات انا بعد لها للايام اللي جايه ان شاء الله هتعجبكم جدا. وفي افكار انا مش عايز يعني ايه اكشف عن الافكار اللي هقولها لكم. في افكار جايه باذن الله، افكار غير طبيعيه في موضوع مجال السيارات وتوفير في كل حاجه. فان شاء الله لو شايفين ان المحتوى بتاع الفيديوهات اللي انا بقدمه كويس، يا ريت ما تنسوش الاشتراك وتفعيل رمز الجرس. وباذن الله هتقابل معاكم قريب في فيديوهات مفيده جدا وهتعجبكم افكار افضل وافضل. ونتقابل باذن الله في الفيديوهات اللي جايه. السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته.